تباشر الحملة الأمنية المشتركة بشرطة منطقة الرياض وقوة الضبط الميداني ودوريات الأمن والدفاع المدني وأمانة منطقة الرياض ممثلة بوحدة دوريات الأمانة وبلدية البطحة الآن في حملة أمنية مشتركة على عدد من المواقع. تباشر الحملة الأمنية المشتركة بشرطة منطقة الرياض مهامها الميدانية لتعقب الأعمال التي تعمل لحسابها الخاص. طبعا بعد القبض على عدد من الأعمال اللي تعمل لحسابها الخاص الآن يتم مصادرة المضبوطات. طبعا هذه المضبوطات يتم نقلها إلى الجمعيات، طبعا يتم فرزها لصالح الاستهلاك الآدمي، يتم تزويدها إتلافها وفق لجان مشتركة شرطة منطقة الرياض وأمانة منطقة الرياض. طبعا حتى المواقع الطبلونات لم تسلم أو طبقات الكهرباء لم تسلم من الأعمال التي تعمل لحسابها الخاص في تخزين هذه الخضار للأسف الشديد. هنا الجانب. طبعا هذا أحد المواقع مستودع، حولت العمالة إلى مستودع للخضار والفواكه. هذا المكان للأسف الشديد يفتقد أدنى أبجديات تخزين. هذا العربيات، هذا طبعا مجهزين عشان عملية التوزيع أو نقل الخضار والفواكه. هنا طبعا عنب، الله يكرم النعمة حطينا في أماكن. هذه دورة المياه جوارها، طبعا عنب برائحة دورة المياه. وأيضا هذا جانب من المستودع. جبنا العمال ولا ربيان. هنا طبعا جناح قسم الوزن، وكذلك هذه الأماكن الفاضية يتم تعبئتها من قبل العمالة ونقلها على هذه الوسائل. هذا عنب، عفوا موز، مثل ما ذكرت لكم هذا العنب الله يديم النعمة. مقبول هذا المدرج ده. عبي في عربية ودي. طبعا الآن يتم توثيق أو عمل إحصائية للمضبوطات. طبعا الآن القبض على أحد الأعمال يعني بحسابها الخاص. تعمل لحسابها الخاص حول الهروب أحد المواقع مشروع. طبعا كانوا يعملوا حسابهم الخاص في بيع الخضار والفواكه. طبعا كما تشاهدون هذا بدروم وحولت هنا
المستودع للأسف الشديد. هذا الصرف الصحي فيها ما شاء الله بساس هنا كما تشاهدون هذه الخضار. طبعا للأسف الشديد يفتقر إلى أي وسائل صحية للتخزين، لا تكييف، ناهيك عن الوساخة والروائح الكريهة الله يكرمكم. طبعا هذا الجانب عبارة عن ميزان هنا يتم فيه حول هذا القسم إلى توزيع أو وزن البضائع. لو تشمون الروائح أكرمكم الله تمسكوا رؤوسكم. طبعا السؤال تنقل إلى المطاعم والبوفيهات، أنا لا أستبعد خاصة في العمالة. هذا البدروم كله محول إلى للأسف الشديد إلى مستودع. كما تشاهدون هذا بصل تحت الشمس كذلك هنا. طبعا كما تشاهدون هذه بيوت العنكبوت. جميع المستودع يعرضك بغرامة مقدارها 5000 ريال. طبعا هذا المحل كان اليوم مغلق من الحملة الأمنية المشتركة بشرطة منطقة الرياض وأمانة منطقة الرياض ممثلة بدوريات الأمانة وبلدية البطحة. الآن في الحملة تم ضبط صاحب المحل القام بفتحه. طبعا هو كان حسب المعلومات متسترا على عمالة تعمل لحساب خاص. تم الآن تحرير محضر بالواقعة عندما قام بفتح المحل، وسوف يتم تغريم مبلغ مالي قدر 5000 ريال، وأيضا أخذ على التعهد بعدم العودة إلى ما فعل في هذه التجاوزات. طبعا في هناك أكثر من محل، هذا أيضا محل آخر تم إغلاقه اليوم. كان هناك حملة كبيرة جدا وتم إغلاق عدد من المحلات كما تشاهدون هنا جانب المحلات. طبعا وأيضا هذه محلات أخرى تم إغلاقها من قبل الحملة. نحن الآن حاليا في البطحة هم للحملة من هذا الجانب أو الجانب الآخر هناك من الشارع، يقومون بالحقل فوق الرياض وأمانة إغلاق الباب عبر الحبل. وضعوا لهم هنا طبعا هنا أسماك تنبيعها روائح. طبعا هذا جانب من الموقع للأسف الشديد متكدس من النفايات والوساخات. طبعا في موقع التخزين للأسف الشديد سيء للغاية. هذا العامل عثر عليه وضبط داخل إحدى الغرف يدير موقع لبيع الأسماك. تعال شباب قفل هذا، تعال قفل المفتاح يا أخوي. كما تشاهدون الآن مندوب أمانة منطقة الرياض وعد محضر بحق صاحب محلين قام بفتحها بعد أن أغلقتها صباح هذا اليوم أمانة منطقة الرياض وشرطة منطقة الرياض في حملة مشتركة. طبعا هذه المحلات التي فتحت.
الآن طبعا يتم مصادرة المضبوطات اللي هذا المحل تم إغلاقه الآن من أمانة. تم مصادرة المضبوطات. طبعا الآن يتم إغلاقه من قبل أمانة منطقة الرياض بعد أن حر محضر بالواقع بأن قام صاحب المحل بفتحه، والبلدية بلدية البطحة مع الحملة الأمنية المشتركة بشرطة منطقة الرياض اليوم قاموا بإغلاق عدد من المحلات، من بين هذا المحل قام صاحبه بفتحه، وتم طبعا مصادرة المضبوطات من الخضار والفواكه وورقيات. رجال الوزراء طبعا حاول الهروب أحد العمالة وتم القبض عليه. بيع الخضار والفواكه.